دعكت مصباح علاء الدين. هو ده مصباح علاء الدين؟ هو ده مصباح علاء الدين؟ يعني انا لو طلبت منك اي حاجه، لو طلبت منك اي حاجه هتلبي. اقلع اقلع. المفروض انا بطلب مش انت بتطلب. اقلع يا عم. اقلع ازاي يا عم؟ الناس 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 قاعده في الخليج. اقلع. طب مش قدام الناس. طلع طلع ايه يا عم؟ طلع طلع ايه بالظبط يا عم انت؟ طلع يا عم انت. انت ايه يا عم؟ انت مصباح علاء الدين ولا انت مين؟ لا امال انت عفريت بتاع ايه؟ انا مصباح جمال مبارك.